السلام عليكم، نتمنى انه تكونوا مزيان. من بعد ما شفنا في لا فيديو اللي سبق لابيل دوفر البوبليكاسيون ديالها فين كتكون وحتى لو روتري دو دوسي دابيل دوفر، يعني دوسي دابيل دوفر منين كيتخاد. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الدوسي دابيل دوفر مناش كيتكون، يعني الكونكورون فاش كيبغي يتقدم لواحد لابيل دوفر خاصو يحط واحد الدوسي فيه مجموعه من لي بياس. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا شنو هما هاد لي بياس اللي كيكونوا في الدوسي دابيل دوفر. وقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا ابوني لاشين وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم باش نقدروا نستمروا ونبداو على بركه الله. دونك الدوسي دابيل دوفر كيتكون من دوسي ادمينستراتيف، دوسي تكنيك، دوسي اديتيف، لوفر فينانسيير ولوفر تكنيك. غنشوفوا بالنسبه لكل دوسي شنو هما لي بياس اللي كيكونوا فيه. اول حاجه الدوسي ادمينستراتيف. الدوسي ادمينستراتيف كتكون فيه اون ديكلاراسيون سور لونور، يعني تصريح بالشرف ديال الكونكورون اللي غيتقدم لديك لابيل دوفر. كوسيونمون بروفيزوار، يعني الضمان المؤقت، وهنايا كيتخاد بجوج ديال الطرق، سواء كيتخاد من البنك ديال الكونكورون، البنك الخاص به اللي كيتعامل معاه، اولا كياخذوا من صندوق الايداع والتدبير سي دو جي، كيخلص عليه وكياخذوا. ولاتيستاسيون فيسكال، الشهاده الجبائيه، ريجستر دو كوميرس، سجل تجاري. وبالنسبه ل كان عندنا في الحاله ديال جروبمون، يعني مثلا جوج ديال لي سوسيتي غادي يتقدموا مع بعضياتهم، غادي يتقدموا لهاد لابيل دوفر، خاصهم يجيبوا كوبي ليغاليزي ديال داك الكونفونسيون الشراكه اللي بيناتهم. اما في حاله ديال اونتربريز وحده اولا سوسيتي وحده هي اللي غادي تقدم لديك لابيل دوفر، فالدوسي ادمينستراتيف ديالها كتكون من اربعه ديال لي بياس: ديكلاراسيون سور لونور، الضمان المؤقت، والشهاده الجبائيه، وسجل تجاري. ثانيا عندنا الدوسي تكنيك. الدوسي التكنيك كيتكون من اون نوت دو موين هيومان، يعني هذاك الكونكورون شنو هما لي موين هيومان اللي عنده، يعني الناس اللي كيخدموا معاه، والماتيريال تكنيك اللي غيخدم به. هادشي كامل خاصو يكون مونسيوني عنده. و لي زاتيستاسيون دو ريفيرونس، لي زاتيستاسيون دو ريفيرونس ديال داكشي اللي ديجا خدموا من قبل في دي مارشي وحدين اخرين. دوسي اديتيف. دوسي اديتيف تيكون فيه الكايي بريسكريبسيون سبيسيال اللي هو سي بي اس، وكيف ما كنعرفوا سي بي اس راه هو كونطرا فيها جميع البنود اللي كتعلق لينا بالمارشي. دونك لي كلوز ادمينستراتيف اللي كيتعلقوا بالمارشي، هادشي بالنسبه للبارتي الاولى، حيت هو كيتكون من دو بارتي ادمينستراتيف وبارتي تكنيك. البارتي ادمينستراتيف قلنا كيكونوا فيها les clauses administratives, l'objet de marché, délai d'exécution, les responsabilités, les assurances, tout ce qui est administratif. وبالنسبه للبارتي تكنيك تيكون فيها ديسكريبسيون ديال لوفراج، وفي اخر باج ديالو كيكون عندنا بوردورو دي بري، هذا هو سي بي اس. و الريغلومون دو كونسلطاسيون. الريغلومون دو كونسلطاسيون اللي هو واحد الدوكيومون كيكونوا فيه لي كونديسيون بريزونطاسيون ديال لوفر اللي الميتر دوفراج كي اكزيجيهم، وكتكون فيه لا ليست دي دوكيومون ا فورنير، يعني لي دوكيومون اللي خاص الكونكورون يجيبهم، وكتكون فيه تيكونوا فيه حتى لي كريتير دادميسيبيليتي دي كونكورون، يعني كيفاش غادي تختاروا هادوك لي كونكورون. وبيان سور هاد الكاي دو بريسكريبسيون سبيسيال وبالنسبه للريغلومون دو كونسلطاسيون خاصهم يكونوا داير فيهم لو اي اكسبتي، ويكون ثاني فيهم. وبالنسبه لي باج ديالهم كاملين كو سوا بالنسبه للكاي دو بريسكريبسيون سبيسيال ولا بالنسبه للريغلومون دو كونسلطاسيون، لي باج كاملين يكونوا بارافي كوم كوا انه راه شاف لي باج كاملين اللي كاينين. ندوزو لوفر فينانسيير. لوفر فينانسيير كتكون من لاكت دونجاجمون ومن البوردورو دي بري. البوردورو دي بري اللي حتى هو كيكون ثاني ومكاشي فيه. لوفر تكنيك. لوفر تكنيك هنايا على حساب واش الميتر دوفراج طالب لوفر تكنيك ولا لا.
ماشي ديما كيطلبها. كتكون من السي في ديال الناس اللي خدامين مع ديك لونتربريز، يعني البيرسونيل ديال ديك لونتربريز، السي في ديالهم، لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل ديال الناس اللي كيخدموا مع هاد لونتربريز، والديكلاراسيون ديالهم مع سي ان اس اس، ولي ماتيريال اللي عند هاد لونتربريز كتخدم به، وبيان سور ان بلانين دي زيتود. وكيف ما قلنا انه هاد لوفر تكنيك ما كيطلبهاش الماتر دوفراج ديما، كيطلبها الا كان عنده شي مارشي اللي غادي يحتاج فيه مثلا انجينيور دانفورماتيك، ولا انجينيور ديليكتريسيتي، ولا المهم كيكون هاد لوفر تكنيك كتطلب بالنسبه لدي مارشي معينين، ماشي لي مارشي كاملين. ندوزو لا بريزونطاسيون دي دوسيي دو كونكورون. الكونكورون كيفاش خاصو يبريزونطي لو دوسيي ديالو؟ اولا خاصو يبريزونطيه في واحد البلي فيرمي. هاد البلي فيرمي كيكون مكتوب فيه لو نون ولا ادريس دو كونكورون، و تيكون فيه لوبجي ديال المارشي ولا دات، النهار والساعه ديال السيونس دوفيرتور دي بلي، وكتكون مكتوبه عليه واحد العباره اللي هي مكتوبه هنايا: Le pli ne doit être ouvert que par le président de la commission d'appel d'offres lors de la séance publique d'ouverture des plis. وهاد لو بلي هذا كيكونوا فيه او موا تيكونوا فيه دو زونفلوب. لونفلوب الاول كيكون فيه دوسي ادمينستراتيف تكنيك، والدوسي لونفلوب الثاني تيكون فيه لوفر فينونسيير. وفي حاله انه الماتر دوفراج كان طالب حتى لوفر تكنيك حتى هي، كيتزاد تروازيام انفلوب تتكون فيه لوفر تكنيك، ولكن او موا كيكونوا فيه دو زونفلوب هما هادو. بالنسبه للديبو دي بلي دي كونكورون، الكونكورون عنده لو شوا باش يحط الدوسي ديالو، سوا غادي يحطو في البيرو ديال الماتر دوفراج اللي كتكون لادريس ديالو ديجا مونسيوني في لافي دابيل دوفر، وكياخد واحد الغيسيبيسي كوم كوا بلي راه ديبوزا لو دوسي ديالو. تاني حاجه يمكن ليه انه يصيفطو بار كورير ريكوموندي لادريس ديال البيرو دو ماتر دوفراج، وكيكون عنده كياخد اكوزي دو ريسبسيون ضروري. الحاله الثالثه هو انه يخلي حتى قبل لا سيونس دوفيرتور دي بلي، يعني النهار ديال لا سيونس دوفيرتور دي بلي، ولكن قبل ما تبدا لا سيونس صافي اون فوا كتبدا حتى شي دوسي ما كيبدا يتقبل، كيعطيه ديك الساعه البريزيدون ديال لا كوميسيون. دونك الكونكورون عنده كيبقى ليه لو شوا، سواء انه يحطو الا كان قريب يحطو في البيرو دو ماتر دوفراج، الا كان بعيد في مدينه واحده اخرى وما يمكنش ليه انه يديبلاصا حتى فين كاين الماتر دوفراج، يمكن ليه انه يصيفطو غير باركوري ريكوموندي. والحاله الثالثه كيف ما قلنا انه يخلي حتى لا سيونس دوفيرتور دي بلي غير هو قبل ما تبدا. ندوزو ليفالواسيون دي زوفر دي كونكورون، يعني من بعد ما كدوز السيونس دوفيرتور دي بلي كيتحلوا لي بلي، كيشوفوا لي زوفر، الكوميسيون دابيل دوفر كتاكارتي الناس اللي لوفر ديالهم ني با كونفورم لوبجي دي مارشي، او لا دي دوكيومون كاينين اللي ما مسنيينش مون با سينيي، بحال مثلا يقدر يكون سي بي اس او لا ريغلومون دو كونسلطاسيون، او لا المهم شي بيس كتكون ما مسنياش. و لي كونكورون كي نون با بريزونطي لي بيس اكزيجي، او لا ما جابش لي دوكيومون ديالو كاملين، كاينه شي بيس اللي هي ناقصه. و لي كونكورون اللي كيدي المارشي هو اللي كتكون عنده لوفر فينونسيير موان ديزونت. لا موان ديزونت يعني كي ليستيماسيون اللي دار هو كتكون ناقصه على ليستيماسيون ديال المارشي، يعني اقل استيماسيون ناقصه على المارشي، على ليستيماسيون ديال المارشي، كي ياخدها الكونكورون، ديك الساعه كيولي اتريبيوتور دو مارشي.
دونك اللي عنده اقل استيماسيون هو اللي كيدي المارشي. فاش كيكونوا كيديروا ليكزامان دي زوفر، كاينين حالات اللي كيقدروا يطيحوا فيهم، هما انه كاين دي زوفر اللي تيكونوا انورمالمون باس بالنسبه للمارشي دو طرافو، كيكونوا ناقصين على ليستيماسيون ب 25%، وبالنسبه للمارشي دو فورنيتور و سيرفيس كيكونوا ناقصين ب 35%. في هذه الحاله ما كيتاكارطاوش لي كونكورون، ما كيتاكارطاوش، ولكن كتطلب منهم جوستيفيكاسيون ديال لي بري اللي ناقصين بزاف او لا كيجيبوا سو ديتاي دي بري. والحاله الاخرى كتكون لوفر اكسيسيف. لوفر اكسيسيف يعني كتكون زايده على ليستيماسيون ديال المارشي ب 20%. هادوك كيكونوا اوتوماتيكمون ايكارطي، كيتاكارطاو. اولا تكون لابيل دوفر كامله انفريكتوeux. امتى كتكون انفريكتوeux؟ منين كتكون اوكان اوفر n'a été présenté او déposé، حتى شي واحد ما تقدم لهاديك لابيل دوفر، يعني حتى واحد ما ديبوزا الدوسي ديالو. اولا aucun concurrent n'a été retenu dans la phase des examens d'examen des offres، يعني فاش كانوا كيديروا ليكزامان ديال لي زوفر حتى شي واحد ما قدر انه يوصل لا فاز فينال وياخذ المارشي. دونك في هذه الحاله لابيل دوفر اي ديكلاري انفريكتوeux. هيا ديال الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله نديرو فيه تتمه. وما تنساوش ديروا ابوني وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم، وكنتمنى تكونوا استفدتوا.